السلام عليكم اعزائي التلاميذ، عدنا ونعاودو احمد. كنت كنتظر انتهاء الامتحانات ديال البكالوريا ديال هذا العام باش انني نلونسي لكم اول فيديو في اطار استعدادات المكثفه عاوتاني كونكور ميتين 2021. كنتمنى انه الكونكور اولا الامتحان الوطني يكون داز في احسن الظروف. كونكور ميتين هذا العام غالبا يعني 100% غادي يكون نفس الشروط ديال العام اللي فات، كيف ما لاحظتوا بانه شكون اللي غادي يدوز هذا العام هما اللي عندهم الباك ديال هذا العام والعام اللي قبل. وبما انه كاين نفس الظروف كورونا فيروس اكسيتيرا، دونك سوي 100% 100% بروجيكسيون ماشي بريفيزيون. دونك 100% غادي تكون 12 وتقدر تكون قل، ولكن غالبا 12. لان علاش قلت لكم تقدر تكون قل؟ لانها تزاد كليه الطب في العيون لاول مره هذا العام هذا، دونك غادي يتزادوا عدد المقاعد. دونك هذا الشيء هذا نقدر نديسكوتي ابري كونسيرنون سوي اكسيتيرا. مي ليسونسيال ولا السوجي ديال هذا الموضوع ديال هذا الفيديو هذا هو انه نوريكم كيفاش بريباريو فابور الكونكور ديال ميديسين 2021، كيف ما داروا دي زيتيديون العام اللي فات، وقدروا بفضل قناه يوتيوب بعد فضل الله سبحانه وتعالى انه يضمنوا مقعد من المقاعد في كليه الطب، طب الاسنان، الصيدله. يعني خليت لكم انا بزاف ديال الرسائل صراحه اللي فرحوني بزاف، وصلوني من عند بعض والعديد من الطلبه من التلاميذ اللي نجحوا واثروا فيا صراحه. كاين ناس اللي ما عندهمش امكانيات باش يعملوا السوايع وتبعوا معايا وتمكنوا انهم يجيبوا المقعد من المقاعد ديال كليه الطب. وصراحه هذا هو الهدف الاسمى ديال هذه القناه بعد مشاركه المعلومه، وانه تكون تكافؤ الفرص بين ولاد الشعب اللي ما عندهمش امكانيات والناس اللي عندهم امكانيات بيان سور اللي كيعملوا ديكور باثمنه باهظه. دونك كيفاش نوجد الفابور كونكور ميديسين هذا العام؟ الجواب هو انه عملت لكم ان سيت ويب، موقع الكتروني اللي عملته انا شخصيا، واللي عملت فيه فالوريزاسيون ولا تثمين ديك المجهودات اللي عملت في قناه يوتيوب. قناه يوتيوب فيها اكثر من 80 فيديو ديال الماط فيزيك شيمي ديال بريباراسيون كونكور ميديسين اللي نظمتها بواحد التنظيم جيد. عملت اختبارات ولا دي تيست، وهادشي كامل بالمجان. الهدف ديالنا هو انه يبقى الصداقه الجاريه، دعوه ولا من عندكم غادي يكون عندها اثر كبير. دونك بلا ما نتعطلوا بزاف غادي نوريكم نكتشفوا جميع كيفاش غادي نستعملوا هاد الموقع الالكتروني الاول من نوعه في المغرب، الاستعداد الجيد لمباراه الطب فابور. ندوزو دابا ليكرون بيسي باش نوريكم كيفاش نستعملوا هاد السيت ويب ونصادروا الجديد ديالي في الفيديوهات يعني القادمه ان شاء الله. دونك نبداو دابا الاخوان نوريكم كيفاش تستعملوا السيت ويب ديالنا. غادي تجيو تشحلوا الناس اللي عندهم بيسي، غادي تفتحوا اونغلي ديالكم جديد. الناس اللي عندهم تليفون غادي نوريكم في الاخر كيفاش تستعملوا التليفون. بريبا medecine.com تو كليك اونطري، فوالا يحطنا في السيت ويب ديالنا. دونك هذا هو السيت ويب ديالنا على هذا الشكل هذا. دونك غادي نبداو باس بوغ باس. الدراري اللي عنده شي كاستيون صيفط لي في مايل، فيسبوك، انستغرام، لينكدين. مرحبا بالدراري، شو كليك انستغرام، نجي في انستغرام ديالي. اي سؤال الا كانت عندك سؤال مزيان غادي نحطو في شي فيديو. كاين شي سؤال في شي استيوس مزيان غادي نحطو في فيديو، كيف ما كنت كنعمل مع الدراري العام اللي فات غادي نحطو فيديو ابار. الا كاين شي كاستيون ساهله شويه غادي نعطيك لي زيليمون دو ريبونس، غادي نقول لك فوالا دير هادي وغادي تخرج الريزولتا ديالك صافي مورا الدراري. دونك لو سول سيت غراتوي، اول موقع فابور بريباراسيون كونكور ميديسين. هنا معلومات مهمه ديال الكونكور العام اللي فات، هادشي مهم تشوفوا. في كليك ايسي، كتعمل كليك ايسي يديك الفيديو اليوتيوب، غادي تتبعوا على خاطر غادي تشوف المسائل لي زاستيوس. راه كاين معلومات جد مهمه الدراري خصكم ضروري تشوفوا صافي. بحال مثلا لي كيسيون فوقاش غادي تكون كيسيون وحده، كيو سي ام، واش كينقصوا نقطه كذا اكسيتيرا. المعلومات جد مهمه صافي. هنا rejoignez-nous sur notre chaîne YouTube. عندي قناه يوتيوب كيف ما قلت لكم. دونك كتكليكي هنا غادي ديك القناه يوتيوب. كيف ما كتلاحظ كاين بزاف ديال الفيديوهات، ما يقارب اكثر من 80 فيديو على البريباراسيون كونكور ميديسين. اللهم بارك. دونك خصكم ضروري تبروفيتيو. هادو واحد الفيديو عملته من بعد ما جاوني العديد من الرسائل. دونك هذا سي هيثم راه كنعيط ليه ديريكتومون عمل معايا ابل فيديو من بعد ما نجح، لانه الا بريباري جوست اون سيمين تبع معايا في الشين ديال اليوتيوب والحمد لله تقبل. كاين ناس تقبلوا في الطونطير، في الميديسين،
في فاكولتي ميديسين، فارماسي، تبارك الله يعني في جميع المدن. كاين ما يقارب 80 فيديو، كاين مليون في لحد الان، خصنا 2 مليون هذا العام ان شاء الله، 20,000 ساعه مشاهده. وكاين 3 الماتير، مات، فيزيك، شيمي، اللي ما تجبرهاش في شي قناه اخرى. لي ريزومي هاد الروبريك مزيان، هاد لي ريزومي فوالا لي ريزومي دكور. كاين الكونكور ديال العام اللي فات، مات، فيزيك، شيمي، تخدموا فوالا. تنحط لكم التصحيح، غالبا غادي نحط لكم ان شاء الله، ماشي غالبا 100% ان شاء الله نحط لكم التصحيح. دونك خدموا على راسكم، شوفوا الصعوبه ديال العام اللي فات. ريزومي ديال لي زوند، شوفوا معايا الدراري، كاين بي دي اف وكاين اون فيديو. مثلا لي زوند كاين 3 اجزاء، بي دي اف الجزء الاول والجزء اون فيديو. مثلا هو بي دي اف، هو قرا على راسك تلخيص اون بي دي اف، عرفتيني الفيديو. هادشي البي دي اف هذا مشروح عاوتاني بالفيديو. شنو باقي خصك؟ غير الا ما بغيتيش تنجح اخي، غير الا ما بغيتيش تنجح اخي. دونك فوالا خرجت من السيش، غادي نعاود ندخل prepa-medicine.com exactly سير. فوالا دونك دابا تيست ريزومي دو كور. كاين ريزومي الشيمي حتى هو. الشيمي الدراري هذا راه فيه فيديو واحد 47 دقيقه فيه تلخيص ديال الشيمي كامل. جات في هاد لا غولاسيون كانت طاحت لهم العام اللي فات. ها هي طو كتساوي اكس فينال سور اكس ماكس، هما طلبوا منهم اكس فينال، دونك كضربنا في اكس ماكس 3 بوان. قلت لهم راه غادي تجيكم وجاتهم، دونك هادي 47 دقيقه الشيمي كامل. هاد الدراري الشيمي كامل راه شي حاجه من غير الجزء الاول اللي كان فيه درس واحد وصافي. دونك شي حاجه كاع ما تبكنا الدراري. بون كوراج. كاين هذا دي كوريجي بالفرنس، كونكور كوريجي بالمات، فيزيك، فرونسي، مات، شيمي. دونك غادي تدخلوا هنا وتشوفوا البلان، هو اللين كتكليكي غادي يطلع لك داكشي الدوكيمون. درايف اللي وصلت به مع دي ستوديون اللي ديجا نجحوا 83 باج هما كوريجي الدراري. بون كوراج. كاين ليفر فيزا كونكور هنايا، ها هو غادي تلقى بي دي اف فيزا كونكور. كاين الناس اللي كيبغيو ديجا كيبريباريو بهاد فيزا كونكور، مزيان الى انتريسون. بون كوراج، مهم بزاف. دونك كيما يدار اس في تي حتى هي الماط، هي ريزومي اسيوس تحط في الماط هنايا. راه كاين دي ريزومي لي سويت اكزرسيس انتيغرال كيما يدار هنا. ايدينو عاونا باش ناميليوريو السيت ويب ديالنا. ان شاء الله من بعد ما غادي تنجح تبع معايا وتنجح، خلينا ان فيرمون سامبوليك. كونتاكتيني باش نخلي لك لي دوني بانكير الريب باش تصيفط لنا ان فيرمون بانكير باش نزيدو نطورو هاد البروجي وهاد الفكره، ونزيدو نعمموها، ونزيدو نخدمو على الموقع ديالنا، ونزيدو الكوتا اس في تي حتى هو نشوفو ان بروف في اس في تي. دونك باش انه ان شاء الله ناميليوري وتولي prepa-medicine.com واحد لا ريفيرونس بريباراسيون فابور الكونكور ديال الميديسين. كاين استوار دو موتيفاسيون ديال الفونداتور ديال عبدو ربي. دونك قراوها باش تموتيفاو حتى نتوما. واحد القصه جد رائعه صراحه. كنت لاقيت واحد موجه وكنت عاودت له هاد القصه، قال لي والو غدا تمشي معايا غادي نتلاقى الناس في واحد الثانويه دي ستوديون ديال الباك، ضروري تعاودوا هاد القصه هادي بوغ باش تموتيفيو. وعاودت لهم، كنت ديجا عاودت انا في واحد القناه في واحد بارتي في واحد الفيديو يوتيوب ديجا لونسيتو، ما غادي نعاود نهضر عليها باش نزيدو تموتيفيو. هادو رسائل وصلوني ولا شهادات دي تيموانياج مع دي ستوديون اللي ديجا نجحوا. كاين في الرباط، كاين مهدي. دونك هادشي بعض التلاميذ وصافي اللي لقاو الوقت باش يكتبوا لنا هاد التيموانياج اللي كنشكرهم هاد المنبر. كاين هند في كازا، كاين مهدي في طونبير، سي زكريا في مراكش. دونك ديريكتومون كتعملوا كونتاكتي موا، غادي يديكم الانستغرام ديالهم. نو سي با ديسپونيبل. دونك غلطت ولا جو فيريفي. هند جو بونس غادي تكون هند في فيسبوك. فوالا هند في فيسبوك. دونك كونتاكتيوها. كاين حتى لي زوتر. دونك كونتاكتيوهم، راه ديجا هضرت معاهم قالوا لي مرحبا باش اي واحد هادو ديجا نجحوا الكونكور بغيتو معلومات من عندهم على الراس والعين. دونك راه غادي ننصحوكم صافي. دونك ان شاء الله غادي ننصحوكم. دونك جاليري هنا. دونك دي ميساج اللي وصلوني مع الدراري. كونتاكت رابع اكدا. فوالا prepa-medicine لوغو اكسيتيرا. مزيان. دابا نمشيو لواحد دو روبريك مهمين بزاف. اول حاجه غادي نمشيو لي ريزومي شفناهم. كاين لي تيست. دابا هنا كاين اختبارات فهمتي. دونك الا بغيتي تيستي راسك واش بالساعه ديجي هنا من الاختبارات مثلا ديال الماط. انا غادي تجبر تيليشارجي الاختبار. ها هو كونكور ديال الميديسين بلا كيسيون. كتجي كتجبر هنا كيسيون 6 شنو هي طق، كيسيون 7، كيسيون طون، كتسيليكسيوني وغادي نعطيوك النقطه ديالك اون فان كونط. هنا كتعمل دان كتلقى 10
اقل من 10 على 20 دونك باقي خصك تحسن من البريباراسيون ديالك. كتعمل كوريكسيون اون فيديو كيديك الكوريكسيون اون فيديو باش تتعلم من الاخطاء ديالك. صافي الاخوان. دونك هنايا راه لا ميم شوز بور لي زوتر دونك هنايا فوالا الكوريكسيون اون فيديو هي اللي ما بغاش ينجح هاد العام الدراري. فوالا دونك مثلا غادي تمشي هنايا عاوتاني الشيمي تيست 2 ولا فوالا عاوتاني كيسيون هادي اف ام بي وجده فوالا هو اف ام بي وجده 2015 عاوتاني خرج مع راسك وجاوب مع راسك دان وغادي تجي تتفرج معايا في الفيديو في التصحيح باش تتعلم. صافي دونك باقي ان شاء الله في قادم الايام غادي نزيدكم لي تيست. صافي دونك فوالا كاين كوريكسيون فيديو عاوتاني هاد الريبريك مهمه بزاف. هاد كوريكسيون فيديو كتكليكي عليها كتعطيك هنايا الماط هو كاين 8 الاجزاء على حسب الاطار المرجعي العام اللي فات. غيكون غالبا هو هذا العام يزيدو غير شويه داكشي اللي يزيدو غادي نزيدو لكم انا. صافي ما تخافوا ما ديروش فيزيك حتى هو هادشي كان خارج الاطار المرجعي ميكانيك الكتريسيتي والكهرباء لانني كنت وجدتهم قبل ما يخرج الاطار المرجعي. فوالا دونك سي تري انتريسون. الشيمي عاوتاني 12 جزء 21 جزء في الشيمي في الفيزيك و8 الاجزاء في الماط وكل جزء كتجبر. مثلا كاين فيديوهات في الماط وفيزيك راه فيهم ساعه اللهم بارك دونك راه ساعه راه تقدر تقرا ديك الساعه وتمشي دوز الكونكور. دونك فوالا هادشي اللي كاين. نتمنى لكم ما نسيت حتى حاجه. هذا هو السيت اون جينيرال. خليو لي في كومونتير الحاجه اللي عجبتكم لافي ديالكم الراي ديالكم على السيت ويب شي حاجه نقدر ناميلوريها باش نموديفيها. مرحبا على الراس والعين. ما تنساوش كونتاكتيوني باش نجاوبكم على الاسئله ديالكم. ما تنساوش تكونتاكتيو تصدعوا لنا شويه هاد التلاميذ هادو في ميديسين عاوتاني باش يعطيوكم دي زانفورماسيون اي سي تو. فوالا دونك غادي ندوز دابا ليكرون التليفون باش نوري الناس اللي عندهم تليفون ما عندهمش بيسي كيفاش يخدموا السيت ويب ديالنا. خليونا لافي ديالكم على السيت ويب شي حاجه نقدروا اميليوريوها السيت ويب ديالنا في لي كومونتير. ما تنساوش انكم تشتركوا باش يوصلكم جديد. اي حد موفق والى فيديو قادم ان شاء الله. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم تليفون كيفاش غادي يستعملوا السيت الا كتبتوه في جوجل هنا ديريكتومون prepamachine.com ما غاديش يطلع لكم لان ما مرانكيش مزيان. دونك غادي تطلعوا هنا فيما كاين لو ار ال ديال السيت غادي تكتب prepamedicine.com فوالا شي فاليد غتدخل ديريكتومون السيت ويب ديالنا. فوالا دونك داكشي كاين كيف ما كاين وريتكم في السيت ما كاينش اختلاف كبير. غير داك البانيل هنا باش تلقاها غادي تمشي بحال هكا ادروات غادي تكليكي هنا فوالا وترجع هما لي ريزومي كوريكسيون فيديو تيست مثلا تيست مات تيست نيميرو 2 وغادي تلقى تيست فوالا هما لي كيسيون تجاوب دان وتمشي الكوريكسيون اون فيديو. تري بون كوراج. فوالا دونك هي لا كوريكسيون.